السلام عليكم الاخوان، بونجور ا توس. مرحبا بكم توجور مع جروب اون لي كينتي. جينا باش نشوفوا الكينتي تاع غدا ديمونش لو 14 3 2021. غينيون ان كورس 8 ا 15 15 في 2000 متر كورد ا غوش لي 4 في الكومبينغ كورس اوفرت. مقبار هاد الفافوري الكومبينغ. غنحاولوا نعطيوكم احسن ما عندنا. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، اعجاب اللي باقي ما كليكا على لاطوش ابوني يتابونا ويفعل الجرس باش يبقى يوصلوا جميع الجديد ديال الجروب اونلي. بالنسبه للكينتي تاع اليوم كنا عطيناكم يعني 12 اللي كان هو الطوكار ديال لا كورس. هنا في الفافوري عطيناكم 9، عطيناكم الجوج. مالغري هادشي هذا الويت السيس راه طاح، والان انا لعبت بهاد لاباس هادي نيت، زدت معاهم النف و2 وشنو سميتو، ولكن ما عنديش. مالغري لعبت 13 شديت هادشي في لاباز ولعبت دخلت داك 13 و 10، ولكن ما جمعتهمش مالغري ما عطيتهمش انايا، قتلتهم مي راه دخلتهم حيت كانت لا كورس تري اوفرت. كاينتي كان صعيب بزاف باش يتشد، راه عندنا كاملين وكيخصك تجمعهم في واحد 9 حتى ل 10 د العودان، 10 د العودان تتخلص فيهم، حيت شحال من عاود قتلتهم من لهنا الصباح وخرج داك طريز و ديس كانوا يتلعبوا. هادشي اللي كاين. بالنسبه لهداك الكينتي مشى، نشوفو نتاع غدا ديال غدا نقدروا نديرو فيه شي حاجه، واخا هكاك راه كيبقى سهل من الاخر. On commence avec le numéro 1, c'est Belawi. غيمشي في la corde 12 femelle de 4 ans 5 kg ونص. L'entraîneur Rosé et Fred. Le driver Moulin Mel. هاد مولان ميل عندو premier 4e 5e premier 2e premier 2e 2e في لا ميزيك نتاعو. كيبقى غدا عندو premier هانديكاب جاي رابح العشرة، ما خاسر مع حتى شي عاود فات الكينتي. غادي ناخدو ليكم بالنسبه ليا كاوتسايدر هنا. Et on continue avec le numéro 2, c'est Trem Light. L'entraîneur Pontal, le driver Chemnon, غيمشي في لا كورد 9 مال دو 4 ans 5 كيلوغرام في الثقل. عنده في لا ميوزيك 15e 7e 2e premier 9e premier 2e. بالنسبه ليا هاد دو كيبقى خاسر مع 6 5 8 عاد غادي ب 5 كيلوغرام ديال الثقل، مالغري رابح هاد العشرة. انا بالنسبه ليا نقصوا عليا غدا. Et on continue avec le numéro 3, c'est Risk Taker. L'entraîneur coloré, le driver trollier, la corde 11 on garde 4 ans. عنده 4e 7e 4e 3e اي 4e في لا ميزيك نتاعو. بالنسبه ليا هاد العاود جاي تا هو بريمي هانديكاب عندو غدا، كيبقى رابح 13. هو صح من 13 و 14. بالنسبه لي ما نقدرش نقتلو في خطره، وغادي نحطو لكم هنا ك طوكار. Et on continue avec le numéro 4, c'est Kera. L'entraîneur Jean-Philippe Desbois, le driver PC Bodo. غيمشي في لاكورد 3 femelle de 4 ans 58 kg premier 8e premier 2e 2e 3e اي 3e في لا ميزيك نتاعها. بالنسبه ليا هاد الفيميلا غدا هي ضاربه 16 واحد العود لي راه مليح. بالنسبه ليا غدا فافوري، ناخدوها كفافوري. Et on continue avec le numéro 5, c'est Yo Rock. بالنسبه اللي كيسمع الفيديو وراه معانا دابا الكاط يتلعب في لاباس، ها نمره وغنزيدكم شي حاجه اخرى، ولكن حتى واحد ما يكتب داكشي اللي قلتو في كومونتير. هادشي اللي كاين باش بنادم اللي يتفرج يستافد من واحد 2 حتى 3 النميرات ديال لاباز غدا. مره نبقى ندير معاكم هكا وسط الفيديو
نعطيكم 3 جوج نوامر د لاباز خليكم تلعبوا بهم. دونك خدينا 4 في لاباز غدا. Et on continue avec le numéro 5, c'est Yorok. Donc l'entraîneur c'est Crayon, mâle de 4 ans, 57 kg ونص. غيمشي في لاكورد 16 اللي هو l'extérieur. عنده 8e 9e 4e 3e premier. دونك عندي هنا كيبقى ضارب 2 مالغري ضارب هاد 2 غناخدو لكم هنا كعود ديال attention هاد le numéro 5. Et on continue avec le numéro 6, c'est de Tickler. Donc l'entraîneur les Bod, le driver Hardwin, premier, 5e et 8e, 57 kg ونص. Ongar de 4 ans. كيبقى هاد لونغر هذا رونطري مجاريش من شهر 11. غدا عنده برومي اونديكاب خاسر مع الان و مع الويت كيبقاو حسن منه كيضربوه دونك نقصو عليه. Et on continue avec le numéro 7, c'est Carmocho. Donc غيمشي في لاكورد 17. L'entraîneur Escuder, le driver gratis, c'est un mâle de 4 ans, 57 kg ديال الثقل. عنده 9e 4e 2e 3e 6e 5e et 5e. دونك هاد العود كيبقى ما خاسر ما حتى شي عود في هاد لالين و ضارب الكانز. دونك بالنسبه ليا هاد العود ك اوتسايدر هنايا. Et on continue avec le numéro 8, c'est de Goodman. L'entraîneur c'est Wattel, غيمشي في لاكورد 2. Le driver c'est Bachelo, 8e 4e premier et 4e. دونك ما خاسر مع حتى شي واحد في هاد الكاتيجوري ديال الكينتي. كيبقى رابح 10 والجوج والتسعود. دونك بالنسبه لي هاد الويت كفافوري غدا. والنمره الثانيه اللي غنزيدها لكم في لاباز دونك 4 ويت بالنسبه لهاد الويت عاود ديال لاباز. Et on continue avec le numéro 9, c'est Core King. Donc l'entraîneur Beguin. Donc le driver Sumio غيمشي في لاكورد 4. Ongar de 4 ans, 2e 5e 3e 2e 9e. دونك كيبقى من لالين ديال الويت ضربو الويت وهو ضارب 5 و 14. وغادي ناخدو ليكم ك اوتسايدر لي خصو يتلعب غدا. دونك لو نيميرو 9 اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 10, c'est American Beach. L'entraîneur Diaz, le driver Grégory Benoît, femelle de 4 ans, 6e 9e 2e 3e 4e 9e 3e et premier. دونك بالنسبه ليا ديز اول حاجه عنده غدا برومي اونديكاب كيبقى خاسر مع الان و 2 دونك نقتلو. Et on continue avec le numéro 11, c'est Jepera. Donc l'entraîneur Delzangel غتمشي في لاكورد 15. femelle de 4 ans, le driver shoot male, عنده 3e premier. دونك داير واحد 14 بارطون مزيانه صراحه. عنده لونترينور اللي هو ديلزونغل. بالنسبه لي هاد ال11 كواحد طوكار ممتاز غدا اللي غادي نحطو لكم هنا وغنعطيكم طوكار في لاباس. يعني هاهما 3 نوامر خديتهم اللي كيسمع الفيديو ويكمل نمره من عنده اكس ويلعب. بوسيبل يجيو 2 من هادوك بوسيبل يجيو ب3 بهم. دونك 3 نيميرو دو باس. Et on continue avec le numéro 12, c'est Mel Story. Donc l'entraîneur Diaz, le driver Paski, عنده 11e 4e 3e 8e في الهي. دونك Diaz جايب 12 و 10 يلا بانت ليا مي
صراحة كيبقى خاسر مع 16 17، هو ديجا رابح 17. دونك بالنسبة ليا انا دزتو. Et on continue avec le numéro 13, c'est AQ. Donc, mal de 4 ans, l'entraîneur Mathieu Boutin, le driver de Pormel, un de deuxième, neuvième, deuxième, sixième et cinquième في la musique نتاعو. Donc كيبقى خاسر مع 3 14. هو رابح 14. بالنسبة ليا انا نقصو عليه عنده ou en plus de ça premier handicap là هو la 14. Et on continue avec le numéro 14, c'est Bene Ben. Donc عنده l'entraîneur Boutin تاهو Adeval Scarmel. Donc flacor 13 عنده 53 كيلوغرام. عنده 6ème 4ème 7ème 4ème 8ème et 5ème في la musique نتاعو. دونك بالنسبة ليا هاد بيني بين كان جرى في كينتي ماشي فحال طريس، كيبقى ربحو والاخر ربحو، ومشى مع فيلارو دار عليه سيزيام. فيلارو كيبقى عاود صحيح. دونك هاد الكاطورز ما غاديش نقتلوه في خطرة مالغري ديك الخسارة مع طريز، وغادي نديروكم هنا لتحت في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 15, c'est Persian. Donc غيمشي في لاكور 10. C'est un hongre de 4 ans. Donc غيديه le maître. عنده 6ème et 2ème 9ème 7ème 11ème et premier في لا ميزيك نتاعو. دونك بالنسبة لهاد الكنز كيبقى في لالين ديال 7 كيبقى عاود مزيان خاسر معاه، و عنده لونطرينور برودوم. دونك اتونسيون منو ثم اتونسيون من هاد الكنز يدير 5ème بلاص، ميفوتش 5ème بلاص. حشمنا نقتلوه بلا يخدمنا، غنديروه هنا في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 16, c'est Rock of Brockton. Donc l'entraîneur Barbero, le driver Demero. عنده 6ème 17ème 4ème 8ème 9ème premier et deuxième. دونك غادي خفيف في البوا 52 كيلوغرام ونص. عنده واحد لونطرينور اللي راه مزيان، كيبقى من لالين ديال الكاتلي غادي كفافوري، رابح 12 ورابح 17. دونك بالنسبه لي هاد الساس غادي نحطو لكم كتروازيام طوكار هنا، وعاود الثامن من غير هادوك 3000. اتونسيون لا كورس راه تري اوفرت، عطيناكم 3 نوامر يعني تقدروا تزيدوا نمره من عندكم. بالنسبه اللي كيسمع الفيديو يغامر لا باز اللي عطيت يزيد معاها شي نمره ولا جوج ويدير اكس، ولا يدير هادوك 3 ويزيد نمره في نمره و اكس على حساب جيبو وجادو، ويدخل كلشي من هادو. يقدر يلعب اكس توتال الا خاف من الكورسه. دونك كنتمناو اعجاب بالفيديو ديالنا والتفاعل ولي لايك باش نبقاو ديما نزيدو بارطاجيو مع صحابكم وحبابكم باش ديما نعطيوكم لا باز ونعطيوكم كلشي. كنتمنى كلشي يقدر يتخلص معنا غدا ان شاء الله. دونك خدينا الساز، بقى لينا 17 كاع مدوينا عليه. دونك لو نيميرو 17 سي لا ديماك. دونك دو نيكولاي l'entraîneur, le driver Massamel, la corde 8, 51 kg ونص, femelle de 4 ans, 14e, 6e, 4e et premier 3e. دونك خاسرة مع 16 و 12 وهي رابحة داك 13 اللي قتلناه. انا بالنسبة لي هاد 17 نقتلها غدا، وإلا عجباتني راه نخير عليها قاع داك الدوز. بالنسبة كيسمع الفيديو لعبتي باز دخلت الدوزة خويا، ها هو تا هو شفويا غادي نقولوه. زيدو في ورا لا باس في الاكس. دونك داك الدوز كيبقى احسن من 17 كما قلنا، مالغري قتلناه ديز جايب دوز و ديس. انا نقدر نلعب ليها الدوز لي ميت بالجوع ونقتل الديس. دونك بون شونس ا توس اي ميرسي. ما تنساوش الاعجاب الفيديو ديالنا ولي لايك. خدينا في لا كوتي فافوري
4 8 اوتسايدر 9 1 7 طوكار 3 11 16 اتونسيون 5 14 15. و عطيناكم 3 النوامر ديال لا باز اللي تقدروا تلعبوا بهم شفويا في الفيديو. كنتمناو دوك النومرات يجيو كلشي يقدر يتخلص معنا غدا ان شاء الله. بون شانس ا توس اي ميرسي. بوغ لي زيترونجي على كوتي فافوري سي 4 8 على كوتي اوتسايدر سي 9 1 7 على كوتي توكار سي 3 11 16. attention 5 14 15. bonne chance à tous et merci. N'oubliez pas de cliquer sur la touche abonner et faire les likes pour le vidéo. Et il y a 3 numéros de base oralement dans ce vidéo. N'oubliez pas d'écouter tout le vidéo. Bonne chance à tous et merci. الله يعاونكم الإخوان. كان معكم جروب اون لي كينتي اللي ما كيبخلش عليكم والله يعاون.